خاصية Grohe Safe Stop هي إجراء أمان بتوقيف ميكانيكي في الترموستات اللي كيحبس الحرارة في 38 درجة مئوية. إلا بغيتي درجة حرارة مرتفعة فراه يمكن تزيدها غير بالضغط على الزر. لحماية الأطفال والناس الكبار من خطر الحروق، Grohe كتقدم أيضا خاصية Safe Stop Plus. هاد الحماية كتوقف حرارة الماء في درجة قصوية ما كتجاوز 43 درجة مئوية. هاد الخاصية كتعاون حتى على توفير الطاقة. باش تفعل Safe Stop Plus خاصك تدخل هاد القطعة الحمراء في المكان المخصص لها. العلامة Top اللي مكتوبة على هاد القطعة الحمراء خاصها تكون موجهة للفوق. رجع ال poignée ديال الترموستات من بعد لبلاصتو. تأكد مرة أخرى من درجة حرارة الماء، وإذا اقتضى الحال رجع عاود الضبط ديالها على 38. وهذا ما كان.